ما شاء الله لليوم الثاني على التوالي هذه شعبان وثيتية تمشي. هذا المفرق طالعة من المفرق رايحة للنفوذ، روضة مليحة وروضة أبا سمري. شوف شلون ما شاء الله، لا إله إلا الله. الحمد لله على كل حال. هذا لليوم الثاني الآن كلش يمشي، اللهم لك الحمد. هذا للشباب والطيارة معهم يصورون. أقول اللهم لك الحمد لليوم الثاني على التوالي الشعبان تمشي. الحمد لله على كل حال. ماشي، وثيتها تجلس أسبوع دوك الطيارة صورها. إيه بقطع ذي. شوف لا طيارة. هذه طيارتنا. قربها.